Nord-Ouest حليت ال Foursquare، ساعات ما نلقى des informations bizarres، راني معناتها قهوة فلانيه ما نعرفش عليها، كي il faut يلزم تمشي 2 kilomètres pour l'atteindre، معناتها y a pas de repère، فهمني؟ قبل كان يقول لك tu es à 500 mètres point X، 200 mètres، en parallèle تنجم تقرا des commentaires. ماهيش باش نحل une autre application باش نشوف les appréciations ولي، خاطر surtout on découvre وقت واحد يمشي البقعة ما يعرفهاش، يقول لك انا باش نشوف l'environnement، هذا شيء طيب، هذا شنو l'environnement نتاعو، هذه je prends un café. ساعات يقول لك راهو فيها ما فماش espace pour non-fumeurs، حاجة des données اللي العبد ما يدخلش يتبلاندا، بعد يلقى روحه في dans une impasse. وفيما يخص السوار، حسيت اللي كنا نقولوها ما عندها حتى قبل كانت فما ناس عندها la tentation pour faire des scores، كل شيء. توا les scores c'est par catégorie، تولي انت تولي كانك انت tu vas juger soi-disant les amis، شنو ال vocation نتاعهم. الاخر vocation مثلا les grandes surfaces، الاخر vocation مثلا les boîtes de nuit، لكن ça m'intéresse pas mais 60 jours معناتها لازمك ديما تقعد تشيك. ما نعرفش انا 60 jours شنو، خاطر pour garder la باش يقول لك راك il faut toujours être actif، يعني dans ce sens là. اما l'avantage اللي مش عجب سوار c'est plus pratique، فهمني؟ Accès les réseaux خير. الاخر تحسوا il fait des calculs باش يقول لك calcul تاع proximité كل شيء، لكن faut voir زاد هنا ساعات العبد pour اللي يحوسوا برشا niveau PC ساعات يعطيك une visibilité اكثر، ما هما les endroits visités، وتعرف فما شكون يعطيك حتى ال taux de présence في كل بقعة. انت déjà ça te donne une idée est-ce que انت تتحرك برشا ولا لا، فهمت؟ Dans cet esprit-là ما نعرفش est-ce que tu peux avoir visibilité على اصحابك ولا لا، je sais pas، فهمني؟ خاطر تقول قايل خاطر تصلح حتى نهار اخر pour créer des liens d'amitié، ماذا بيك تعرف في الاخر شنو tendance نتاعو. خاطر توا لاحظها انا هني ساعات حتى نهار اخر في entretien الناس تشوف في الفيسبوك، لكن تشوف انت في ال réseaux هذوما شنو البقايا اللي تمشي لهم. الخدمة يكتبوا عليك. ها اي يعطينا باش يعرف كاش شنو الخلطة نتاعك، خاطر و déjà فما جماعة يقول لك شنو ماشي لي بقعة كيف تجي في بقعة فلانيه، c'est pas mon genre، فهمني؟ Il nuit à l'image de marque de l'entreprise. شوفوا استاذ غسان، شو رايك في ال Foursquare؟ انا je serai plus bref. معناتها اكيد كيما كل حاجه، كي تستعملها اكثر من اللازم تولي nuisible ليك ولغيرك، وكي تعرف تستعملها c'est très efficace و très pratique، voilà. لا، انا الحقيقة مش برشا. Bon، نجم نقول presque جملة معناها. Pour les recommandations, ce serait cool, mais pour tout ce qui est check-in et tout, je suis contre. Non, pas question يخوف، mais نعرفش حاسو حاجة ضد la vie privée وكهو. Merci. مستر امين، شو رايك في ال Foursquare؟ عسلامة. تويك عندي 3 سنين presque استعمل فيه، أكثر شوي، mais نقص شوي من ال concept، قسمت وليت سوار مو Foursquare، وحسيت روح كان باش تدخل Foursquare باش تعمل check-in يبعثك السوارم، وساعات من سوارم يبعث باش تشوف ال lieu لازمك تمشي السوارم، مع ال connexion 3G اللي عندنا طيارة في ياسر في تونس. Donc معناتها باش تلوج على حاجه، تبدا cas d'urgence ولا حاجتك بحاجة بلاصة باش تمشي لها، معناتها عاد تقعد نص ساعة ونستنى في ال interaction ما بين les deux applications. En plus حسيني ساعات تويكا وليت espionnage في السوارم اكثر من كل شيء. معناتها حتى في الخدمة ساعات يقول لك اعطيني compte سوارم نتاعك، والا يدخلوا يشوفوا انت في قاعد تمشي وكل. معناتها تنجم تجي غدوه الصباح انت مخر يقول لك البارح سهرت على خاطرك ولا عملت انت check-in. Donc حكينا شوية على الحرب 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 المية. المير كنت هي من الاول في ال Foursquare عجبتني برشا، خاصة كنت jeu ما بينات بعضنا، كنا شكون يغلب، شكون اكثر meilleur في احسن بلايص. معناتها مش meilleur في اي بلاصه، لازم معناتها في بلاصة عندها هكا تستحق انك تكون فيه meilleur. Donc كنا نتعاركوا عليه، تلقى الواحد يمشي مرتين ثلاثه. ومن بعديك في السوار فما برشا حاجات اللوم على les utilisateurs. مثلا وليت انا نعمل check-in كان نعمل نحط معها فوتو. خاطر لاحظنا فما برشا عباد تفلودي تعمل un check-in وهي même pas حتى دخل، même pas قعد، juste يعمل check-in باش يزيد des points ولا يولي meilleur ولا يقول مشيت. معناتها عادي تلقاه منا لبرشلونة تشيكا في 15 بلاصه. وقبل كنا مثلا نشوفوا في ال Foursquare يبانيوك، ما عادش يزيدك des points كي تشيكي ما نعرفش في 10 minutes في اكثر من 10 بلايص تتبانى وتاخذ ما نعرفش 1 heure هكاك. يظهر لي تويكا في Swarm normal، يظهر لي هذاك عليه. OK. عسلامة، شو رايك في وليد. نحكي direct. Foursquare، سؤال نمرو 1، علاش قسموها زوز application ات؟ باهي، حاسس روحي في conférence de presse هكا normal. Social media café. ياسمين، شوف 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 الجواب. I'm out of technology. من الاخر. لازمك تكونكتي. والله فما des cas وين عاوني ال Foursquare، مثلا كي تبدا à l'étranger ولا تبدا بلاصة ما تعرفيش، تعاونك باش تعطيك شنو الفرص ولا البلايص اللي بداو intéressantes. هذه حاجه. حاجة اخرى تنجم تستعملها باش تعاقب ولا باش كيف restaurant ات، مثلا كي تلقى service باهي ما فيها باس كان tu mentionnes sur Foursquare، كيف كيف العكس، فهمت؟ Sinon مش باهي تنسنيس، c'est pas مش intéressante برشا الحكايه، genre هاني تشيكين في بلاصة معينه، c'est ما يصلحش برشا، وحاسوا باش يموت على قريب Foursquare، ما عرفش عليه. شو رايك انت انس الحكاية الكل؟ والله نحب Foursquare ونكره Swarm tout simplement. عليه؟ خاطر في برشا ناس نيس وكاو. ثم باش نقول لك فيها بلايص Foursquare ولا؟ كيفاه؟ تحس باش فيها برشا بلايص Foursquare ولا؟ والله projet انه يلزمنا بالحق pourquoi pas نستعملوا معناتها Foursquare باش نبروموتيو الباجة. باش تلقى بلايص، برشا بلايص معمولين. فما. ولا شوية؟ لا، مش الكل، vu اللي هي ما فيهاش برشا معناتها بلايص كيما تونس، معناتها capitale كل شيء، mais à mon avis يلزم واحد يخدم برشا على مثلا فما بلايص اللي يلزم يكون فيهم معناتها Foursquare باش au moins يعاونوا على ال promotion تاع ال tourisme حتى في المناطق الداخلية وكل شيء. C'est tout. ميرسي. يعيشك، ميرسي ومرحبا بكم. يعيشك، merci beaucoup.